موطني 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 ذا الهباء، موطني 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 يا أنا. رغم كيد العدا رغم كل النقم سوف نسعى إلى أن تعم النعم، سوف نرنو إلى رفع كل الهمم بالمسير للعلا ومناجاة القمم. فلسطين يا رب، يا رب وانصر القدس من الظالمين المغتصبين يا رب، يا رب يا رب احمي احباء الفلسطينيين يا رب، يا رب يا رب يا عالي يا رب، يا رب احمي احبائي وابناء الفلسطينيين. الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون. بالأحمر كفناها، بالأحمر كفناها، بالأخضر كفناها، بالأسود كفناها، بالأبيض كفناها. يا دمها يا دمها، ألم يكن محاسبون إن أخطأنا ولم يبقوا الأصفر. أنا من تراب وماء، خذوا حذركم أيها الأعداء، وطاكم وطاكم على جثة أمي نازلة لضبطها زخاء. ولكن إذا ما حبستم بصدر الهوى سلوا أبداع الندى السلسلة. أنا الغيمة المثقلة إذا أشهدت منك. أجل إنني أنحني تشهد لنا في البائسة، فلا تنحني الشمس إلا لتبلغ قلب السماء، إلا لتبلغ قلب السماء. ولا تنحني السنبلة لم تكن مثقلة، ولكن ظل انحنائي هو الكبرياء، وأنا أبالغ بالانحناء كي أعفى عن قنبلة. بكيت حتى انتهت الدموع، صليت حتى ذابت الشموع، بحثت فيك عن محمد وعن يسوع. يا قدس يا مدينة تفوح بالأنبياء، يا طفلة جميلة محروقة الأصابع، يا قدس يا منارة السلام، حزينة حجارة الشوارع، حزينة زواجر الجوامع، يا
وفق القانون الإسرائيلي فشعارنا العدالة والحرية. حرية؟ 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 حريتي يا حريتي حريتي صوت أرددهم من إذا بالغضب تحت الرصاص في اللهب واضل لهم القيد أعدوا خلفها واضل لهم الليل أطفو خلفها وأنا أناظر داعية حريتي يا حريتي يا حريتي. أيها الصهيوني منكم العنف ومن العنفوان، أيها الظالم الغاصب الأرضنا منكم الطغيان ومن التحدي والعصيان، أيها المحتلون الإسرائيليون مآلكم الخزي والخسران. سنقاوم أجل سنقاوم ولن نستسلم. نستسلم ولكن لا نستسلم، سنقاوم. سيدي ماذا نتخفى هؤلاء الفلسطينيين السفلاء؟ ما اسمك أيتها نافعة؟ أنا اسمي فلسطيني، نقشت اسمي على كل الميادين بخط بارز يسمو على كل العناوين. حروف اسمي تغذيني، تبص النافقة تعبد في شراييني، تقول لأمتي قولي صلاح الدين في أعماق أعماق يناديني. سيدي ماذا أسجل؟ سجل، أنا فلسطيني ورقم بطاقتي 50,000 وأطفالي 8 والتاسعهم سيأتي بعد صيف، فهل تغضب؟ سجل، أنا فلسطينية وأعمل مع رفاق الكتح في مخزن وأطفالي 8 أسل لهم رغيف الخبز والأقلام والدفتر، ولا أطلب الصدقات من بابك ولا أتوسل أمام بلاط عتابك ولا أفضل، فهل تغضب؟ سجل، أنا فلسطينية، أنا جدي كان فلاحا يعلمني شموخ الشمس قبل قراءة الكتب، فهل ترضيك منزلتي؟ سجل، أنا فلسطينية ولون الشعر فحمي ولون العين بني وميزاتي على رأسي عقالا فوق كوفية، فهل أعجب؟ سجل، برأس الصفحة الأولى أنا أكره إسرائيل وأتمرد عليهم وإذا ما جعت أكل لحم مغتصبي. بعيوني مظلوم مناضل وأذوب في ساحاتها بين المساجد والمنازل، ربه سلم أهلها واحمل مخارجها والمداخل واحفظ بلاد المسلمين عن اليمائن والشمائل مستضعفين، فمن لهم يا رب يا يا رب غيرك في النوازل مستمسكين بدينهم ودماؤهم. نحن شعب فلسطين، نحن طيور الأبابيل، نحن الإرادة، نحن الموت، نحن حجارة السجيل. اشهدوا يا عرب، اليوم نحن ندافع عن محمد، عن القرآن وعن دين الإسلام، وأنتم فلكم الخيانة والغدر. احرسي ويلي على حق مضاع في مدارات العواصم، جربت كل وعودهم عبثا ترد لك المظالم، فالحق يؤخذ عنوة لا بالوعود ولا المزاعم. فالأرض أرضي ما حريت ودونها قد تعي الجماجم، فالأرض ليست للهبات ولا تساوم بالدراهم. تعويضنا قد تقبل التعويض عن كيل الشتائم، من كان يطمح للسلام مع العدو تراه واهم، فقبيل توقيع هزيل عبر الأسلاك هاجم. فالسلم ليس مع الذعاب، فلا تكن أبدا مسالم، فلا تكن أبدا.
عن جرح وجمال وسلام والبركة.